السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد، وصفة جديدة أكيد. اليوم غنقدم لكم وصفة فعالة مجربة 100% بالناس اللي كيعانيو من الكحة أو السعال. بالنسبة لهاد الوصفة فهي غزالة بزاف ومجربة، قلت لكم يعني شي حاجة عن تجربة. بالنسبة للمكونات بسيطة جدا، جوج ديال المكونات، ولكن خاصهم يكونوا يعني بالنسبة للعسل فخاص يكون طبيعي. كي كتشوفوا معايا هنا عندي حبه من البصل. بالنسبه للبصل ضروري يكون البصل الاحمر، ما تستعملوش داك البصل الابيض. البصل الاحمر كتاخذوا حبه صغيره، كتاخذوا ملعقه كبيره من العسل. بالنسبه للعسل خاص يكون عسل النحل، يعني شي حاجه اللي تكون طبيعيه، وتكونوا يعني داك العسل اللي تستعملوا تكونوا واثقين في، يعني من عند الناس اللي كتشريوه من عنده تكونوا واثقين فيه. من يعني هاد جوج المكونات هما اللي غنحتاجو في هاد الوصفه. اول شيء غادي ناخذ البصل وغادي نحيدو القشره ديالها، وغادي ناخذ واحد الحكاكه وغادي نحك البصله. بالنسبه للبصله غادي نحكها بالحكاكه الرقيقه، باش غادي في الاخير غادي نتحصل على واحد العصاره او لا العصير ديال البصل. فغادي ناخذ واحد الصفايه وغادي نعملها في واحد الاناء، وغادي نصفي داكشي البصله اللي حكيتها، غادي نصفيها باش غادي نتحصل على هاد العصير كي كتشوفوا معايا اولا العصاره ديال البصل. وبالنسبه لداك التحل اللي تيكون الفوق راه ما عندنا ما نديرو بيه، كنزولوه. شنو الحاجه ديالنا؟ اننا غادي ناخذ غير داك العصير ديال البصل وهو اللي غادي نخلطوه مع العسل. غادي ناخذوا هاد العصير غادي نضيفوه للعسل وغادي نحركو مزيان. كنأكد بالنسبه للعسل يكون طبيعي ويكون ديال النحل، ويعني راه النحل راه بزاف ديال الانواع. كيقول لك مثلا عسل النحل في لي سوبر مارشي بزاف كاين انواع كثيره ومتعدده ديال عسل النحل، ولكن في الاصل راه ماشي نحل، يعني غير كنقولوا هنا ديال السكر. ولكن هذا من الاحسن تاخذوه من عند الناس تكون معرفه، وراه هو الثمن ديالو تيكون شويه زايد ولكن ماشي مشكل. يعني كناخذوهم كنخلطوهم مزيان كنشربوهم قبل الاكل، يعني بالنسبه ناخذوهم على جوج الوجبات، يعني في الصباح وفي الليل قبل النوم. في الصباح ملي كنوضوا من النعاس كنغسلوا الوجه ديالنا وداكشي، قبل ما نفطروا كناخذوا بصله صغيره كنحكوها ديك الساعه وكنخلطوها مع العسل. يعني ما ديروش مثلا قرعه وتخلطوا البصله والعسل كل مره تشربوا منها، لا، فراه ما غادي تعطيكم حتى نتيجه. من الاحسن كل يعني وقت تعملوا البصله تحكوها ومن بعد كتخلطوها مع العسل وكتشربوها على الريق في الصباح. من بعد كتخلي واحد 5 دقائق 10 دقائق عاد كتفطروا باش كتعطي المفعول ديالها، ما كتجيوش وكتفطروا ديك الساعه. بالنسبه الليل كذلك نفس الطريقه، كتاخذوا بصيله صغيره حمراء، بالشرط تكون حمراء ما تكونش ديك البصله البيضاء لان ما فيهاش يعني منافع بحال الحمراء. كتاخذوها نفس الطريقه بالنسبه لليل قبل النوم، كتاخذوا واحد البصيله صغيره حمراء كتخلطوها مع ملعقه من العسل وكتخلطوها مزيان وكتشربوها وكتنسوا. كتتابعوا هاد الوصفه مده 3 ايام كتلقاو نتيجه ما شاء الله، غادي ترتاحوا. وحتى الناس اللي كيعانيوا بزاف من، يعني كاين ناس واخا كتاخذ دواء ما كتلقاش راحتها، ولكن بالنسبه يعني الوصفات الطبيعيه فممكن يعني الانسان يجربها، يعني ما غادي يخاف من حتى شي حاجه يجرب حظه، علاش لا. يعني هاد الوصفه مجربه، انا جربتها شخصيا، يعني نتيجتها كانت هائله. كنتمنى تعجبكم هاد الوصفه وتنال الاعجاب ديالكم. فإلا عجبكم الفيديو ما تنسونيش بليجيم ديالكم وفي نفس الوقت تعليقاتكم اللي كتهمني والاشتراكات ديالكم. نقول لكم تهلاو في راسكم في جديد ان شاء الله.